السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. شايفين الجمال ده؟ طب احنا لما بنلاقي اي حاجة جميلة لازم نقف نصورها لكم. بصوا احنا الأول، طب مكاننا فين كده؟ احنا مكاننا هنا في المنشية، اسكندرية المنشية كده، احنا عند كوانا بالظبط كده على قمة شارع كوانا. ادي كده الشارع ده اللي هو كوانا، وادي احنا كده على قمة كوانا، وعلى قمة كده شارع النصر، كمان كده شارع النصر، وادي كده كوانا، وادي كده الفرش بتاعنا. بصوا بقى الحاجات التحفه اللي فيه، شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. طب هيجي كمان اهو الاستاذ يقول لنا اسعار الحاجات الجميله دي. بسم الله ما شاء الله، انا بس بشوقكم كمان كده للحاجات الجميله عبال ما يجي يقول لنا. الفرش ده كده كمان اهو، بسم الله ما شاء الله. ده كده الطقم ده عامل كام؟ ده عامل 420. 420 ده كام قطعة؟ 24 قطعة. 24 قطعة. شايفين؟ واللي جنبه؟ ده عامل 510 18 قطعة. 510 18 قطعة. اللي هم حاجات جاتوه، زي حاجات جاتوه بالشاي بتاعهم. 6 غرف و6 جاتوه 6 مصر. وفيهم كمان غرف. عامل 650 بيبقى 24. تمام. واللي هي دي بتاعتهم، الحلة دي بتاعتهم ولا تبع طقم تاني؟ لا الحلة دي تبع طقم تاني. تبع طقم تاني؟ عاملة 175. ودي كده؟ ده السرفيز عامل 165. ده السرفيز ده عامل 65. طب الأطباق دي بقى كده فرداني ولا طقم؟ الأطباق دي عندي، الأطباق دي كده رينا 15 جنيه. ده كده أي طبق 15 جنيه الصغير؟ الدولات اللي جنبيه ب 12 ونص و15. الدولات دي كده؟ 12 ونص و15 20. ده ب 20. ده كده ب 20، الغويط ده كده ب 20. عندي الفلفله دي ب 15. دي ب 15. دي بتاعت التوابل. طب اللي بولات دي؟ بولات استلس ب 35. بولات استلس؟ 35. والبولات الملونه دي؟ البولات الملونه هنا ب 25 البولات، تبع الغرف ب 25. اللي هي بتاعت الشوربه دي كده 25، صح كده؟ طب ودي؟ هنا ب 20. دي كده ب 20؟ دي تدخل الفرن؟ ايوه المايه حراره. كلهم كده هيخشوا عادي الفرن. طب اللي هم اللي هناك دي الاسود والحاجات الجميله دي؟ ده طبق بيتزا ب 35. اللي هو الكبير ده؟ 35. ده طبق. اي طبق فيهم 35. والمجات دي؟ المج ب 25. المج ده ب 25. بصوا جميل ازاي؟ سعيد لما بيجي يعمل مع حد. وقلنا الاطباق دي اللي هي بتاعت البيتزا ب 35. عندي ازاز، ازاز برضه ب 10 جنيه الواحد. واحدة والبولات بولا ب 20 الحجم الكبير، الوسط 7.5، الحجم الصغير ب 5 جنيه. والبراد ده تبع طقم ولا فرداني؟ لا البراد، البراد تبع، البراد ده فرداني صح؟ ده فرداني؟ فرداني مش تبع طقم. فرداني بكام ده؟ 75. عندي ده ست المعالق والشوط الكبيرة ب 35. ده ب 35. الصغيرة ب 25. مستلس؟ الصغيرة ب 25. 25. هنا زي ما احنا شايفين مثلا الاطباق ده كده ب 10، ده كده ب 5، ده كده الطقم الخشب ده ب 15، ثلاث قطع. بص كده الاطباق دي، السرفيز الجميل ده ب 25، والسكرية هنا ب 10، دي ب 10. عندي هنا 15 جنيه. اي حاجه ب 15؟ اي حاجه ب 15. بص كده اوريك كمان طبق بيتزا، طاسه، ثلاث لبانه، حله، طاجن، صينيه كيكه، اللي هو قالب، قالب القلب ده برده ب 15 جنيه. بصوا شايفين القوالب الكبيره دي التحفه، ده برده ب 65. 65؟ الواحد ب 35 ده طبق بيتزا، ده اللي هو مكتوب عليه بوب ده 35، الباقي 65؟ 65. 65.
انت عايز باقي من 50 جنيه دي؟ اه 50 جنيه. واللي فوق بقى دول السرافيز اللي فوق؟ ده سرافيز ده 120 وده 75 الباقي. والباقي المدور ده 75 وده 120 الكبير. الطواجن بقى دي عامله كام؟ الطواجن المغربي ده بكام؟ 50. اهي الطواجن المغربي ب 50. بص الطواجن الجميله المغربي دي 50 جنيه. جمال دي كده 50 جنيه. دي منها الوان. ده الوان بتاعتها 25 جنيه. بص الترافيز دي جميله ازاي المستطيله دي كام دي؟ فرزه اول 25. 25 دي فرزه اول. الترافيز ده كبير ده الترافيز ب 75. ده ب 75. طبق المتوسط ده ب 35. الله الجمال بسم الله ما شاء الله. ده ب 35. والاطباق اللي تحتيه المسطح ده 25. 25؟ بص الجمال في الطبق ده ب 25 والمسطح اللي تحتيه. بص بقى الجمال اللي هنا بقى. هنا دي كده طقم تعشي طقم 24 حته ب 650 جنيه. اي دي الاشكال بتاعته. اي طقم؟ اي طقم 24 حته ب 650 جنيه. اي طقم 24 قطعه ب 650 جنيه. بص الجمال كيلو. ده فرزه اول طبعا. فرزه اول ورسومات لسه نازله. ورسومات جديده كمان. دي الحله بتاعتها ب 650 جنيه. والكوفيه ده برده نفس الحاجه. اي طقم 24 حته ب 650 جنيه. واللي دوله برضو نفس الحكايه. نفس الكلام. بص بقى الجمال ده كمان. وفي فرداني برضو لو حد عايز ياخد طبق ولا حاجه. في فرداني بقى طبعا كل طبق وليه سعره صح كده؟ ده كده زي ما اتفقنا 650 24 كده. طب لو انا اخدت مثلا الطبق ده فرداني يبقى بكام؟ ب 30. دي تومه حلال بتخش الفرن الميكرويف. بتخش الميكرويف. بتخش الفرن العادي والميكرويف. اه الفرن العادي والميكرويف. بص بص دي حلة ب 150. بص الحلة دي بتخش الفرن الحاجات دي. اه حلو. الميكروويف كمان والفرن. دي الحلة بكام؟ 150. 150. الطبق ده والسرافيز اللي جنبها دي. الطبق ده ب 55. 55 جنيه. ده بقى صيني ولا كذا ولا ايه؟ ده بورسلين حراري. بورسلين؟ بورسلين حراري. فتحي محمود. فتحي محمود. طب ممكن تكمل لنا بقيه بقى الطبق المسطح ده كده ب 35. اي طبق. اي طبق من ده مسطح؟ بصوا الاشكال والالوان. الاطباق اللي ورا برضو اول طبق ب 30 اللي هو اول طبق الصف برضو كده اول طبق. ده اول طبق ده كده ب 30 اللي هو الرصاصي في الاسم ده كده. اه 30 اول طبق. الطبق الكبير اللي وراه ب 65. الكبير اي من ده كده طبعا 35 ده ب 65 صح؟ اه اللي وراه. واللي وراهم خالص بقى اللي فوق هنا الزرافه 85 اللي الزرافه البني. اه والاخضر الجنبي 65 والباقي 65. والكحلي ده برده 65. اه والشيف ده الشيف ده عامل 75. ده شيف معايا. شيف معايا كان عامل 65. 65 في شيف برده هنا تاني اللي هو الشيف ده. ده عامل 50. ده عامل 50. ده معالق برده. طب بص بقى عشان الجولات دي اللي بيبقى عليها الطلب ممكن تقول لنا باسعار الجولات دي. هي بولا ب 35 جنيه حراري بتخش الفرن كل ده كده. دي كده اي بولا ب 35. في منها الوان. عندي البولات الصغيره دي. اه بولا صغيره بتاعت ام علي وكده ب 20. دي ب 20. ب 20. ميكروويف برده وفرن. ميكروويف كل ده حراري. في اللي اكبر منها هنا ب 25. دي ب 25. 25. في اللي هنا يعني كده. بص ده 30 25 صح كده؟ 35 35 25 25 25. والمجات اللي هي دي برده 25. بصوا اشكال المجات. المجات دي اكبر 25 30. دي 30 صح؟ طب واللي هم الاطباق اللي وراهم اي طبق ده هنا ب 25. اي طبق جاتوه من ده ب 25. بصوا التفاصيل بقى. وده طقم بقى ده ال جيتو ده طقم بس فيه برضه منه فرق. الاسود والرانش ده 24 حته ب 650 جنيه. 24 حته ب 650. واللي جنبه برضه نفس الحكايه صح كده الرانش ده. ده فيه برضه غرف ولا جاتو بس؟ غرف. طقم 10. بص عندي طاجن كده نزول حلقه صغيره ب 75 تحط بتخش الفرن. كام بقى؟ 75. 75 تخش الفرن. اه واللي تحتيه برده نفس الحكايه؟ اه هي هي الوان بس. واللي هم المستطيلات ده الاسود المستطيل ده. المستطيل ده 65 وده 30. وده 30 صغير. واللي وراه؟ اللي وراه ده 75. 75 كل ده كده. دي اشكاله ب 75 صح؟ عندي طقم قهوه ماليزي مستورد ب 250. طقم القهوه ده ب 250.
طب الطقم التوفي بقى بكام؟ طقم الشاي طقم شاي لوحده 350، شاي وجاتوه 650. الجاتوه شاي لوحده 350، اللي هو ده كده. شاي وجاتوه 650، الجاتوه بيبقى 6 اطباق من ده ومعاهم طبق كبير نفس الشكل. ده خزف برده؟ لا ده بورسلين، كل ده بورسلين. الطقم المجات ده تعمل 150، الطقم المجات بالسرفيس كام؟ 150 ما شاء الله. عندي برده الطقم ده حاليا بص ده رزق العرايس 35. ده ب 35؟ لغايه ده برده يخش الفرن؟ جه لقيت بيت هنا بتتحط على النار ب 35. جه لقيت بيت بص ما شاء الله جميله ازاي؟ 25. جيب 25؟ حط على النار. شغل عرايس صراحه بتاع الجمال. طب عندي السيرفيس ده برضه 25 مخليلات. ده ب 25. دي البولة دي اكبر شويه من اللي هي اللي هناك ب 50. جيب 50 حتى الثانية قلنا ب 35 و20 و25. دي كده ب 50. واللي هي طعم الطواجن ده عامل 350. ده طعم الطواجن شايفين الطواجن ده؟ 350. ده 350 3. هنا برضه كده؟ ده المدور؟ الطواجن ده عامل 150. ده 150؟ ده قطعتين صح؟ لا ده واحدة. لا قطعة واحدة. الصينية الواحدة دي؟ والصغيرة ب 75. واللي جنبها نفس الحكاية المدورة برضو. طيب واللي هما المستطيلات دول الترابيزة المستطيلة دي 65. ده ب 65 الواحد. هو دي أشكال برضو تاني من هنا. والمربعين الصغيرين دول 15. ده الواحد ب 15. هنا بقى بيتزا طبعا البيتزا هنا ب 35، ده عليه عرض. ده عليه عرض 35. 35 ده يخش برضو الفرن عادي؟ ده يخش ده حلالي بيخش كاني حاطه البيتزا في صينيه عاديه خالص. في منه اشكال برضو. ده ب 35؟ 35 جميل بصراحه ما شاء عندي الله. عندنا مضاد مستورده ماليزي ب 35. ده ب 35 المج ده؟ ده ماليزي مستورد 35. في منه اشكال بس اشكالهم بقى؟ لا هنا كده تحت اي مج هنا كده ماشي. اي مصر من ده كده بصوا بقى التفاصيل بقى دي عشان ايه لعشاق بقى ال 20 جنيه القهوه والنسكافيه. بصوا اي مصر من هنا ب 20 حتى الكبير ده برده كده. الكبير برده ب 20. القهوه اي فنجان قهوه ب 10 جنيه ده كده اي فنجان قهوه من هنا بصوا التفاصيل ب 10 جنيه. بصوا الجمال. طب معلش ممكن تمسك لي اللي هو الاسود في دهبي ده؟ بصوا الجمال ده ب 10 جنيه. 10 جنيه في منه الابيض والابيض وفي كمان اللي هو في ده قهوه عربي ب 10. ده قهوه عربي من غير ايد. ده عربي من غير ايد ده. في منه برده شكل تاني. ده شكل تاني برده من العربي ده من غير ايد. عربي ده من غير ايد. خد يا عم فضل لك. واللي هي المجات دي برده كده ب 15. دي ب 15 الاكبر شويه دي ب 15. ان شاء الله. والجولات دي بقى الجولات دي ب 10 بس فيها غلطات. دي فيها ايه يعني على عيبها كده ب 10 جنيه برضه ب 10 بس فيها غلطات. بس غلطاتها بصوا يعني اللي هي ممكن معموله من فوق شويه كده صح؟ شرخ بسيط يعني تمشي برضه من غير ايد يعني ايد واحده بص كده يعني برضه تمشي استعمال برضه. دي الغلطه اللي فيها يعني دي كده الغلطه دي كده ودي كده ب 10 جنيه. بس هي سليمه ودي بس هي سليمه خالص هي مجرد ايدها كده دي كده ب 10 جنيه. هنا اي فنجان شاي ب 15. خلصوا يلا اي فنجان من هنا كده ب 15. وهنا دي كده ب 7 جنيه ونص. الابيض الساده دي كده ب 7 جنيه ونص. طب والمجات دي كده الاول قبل ما نروح ورا المج ده ب 25. ده ب 25 الاحمر اللي وراه ده برده كده ب 25. الاحمر اللي وراه ده ب 15. الاحمر ده كده ب 15. بص جميل ازاي؟ مجر الفرعوني هنا ب 35. ما شاء الله الفرعوني ده ب 35 بس جميل ازاي؟ وعندي اشكال برضه هنا المجات ده ماليزي مستورد هنا ب 35. ده ماليزي كده مستورد ب 35. انت كنت هتورينا ايه تاني؟ في طقم ده طقم عشا. ده طقم عشا؟ اسود في مجر عامل 650 الطقم. 650 كام قطعة؟ 24 قطعة. في منه غرفة ده شغل عرايس ده بقى. ايوه شغل عرايس كل ده. كل ده كده شغل عرايس. هنا عندي الطبق الغرف اي طبق غرف هنا ب 30. ب 30 اي طبق غرف
عندي هنا الحله من ستاند اللي هي الاسود دي، الستاند بتاعها اه الحله السوداء اه دي عامله كام؟ دي عامله 210. دي الستاند فيها شمع زي ما اتفقنا ان كله بيدخل الفرن. اه كله ده حراري مفيش الفرن. والماج اللي عليه ام كلثوم ده؟ ده ب 45. دي لبانه. دي لبانه؟ اه لبانه دي بتتحط فيها لبانه. عندي هنا البراد ب 75. البراد هنا ب 75. طقم البولات اللي تحتيه ب 150. 150. في هنا بوله كبيره بتاعت السلطه اللي هي الخضرة دي. البوله الخضرة دي اللي جنب الشيف دي؟ اه. الخضرة عامله 75. دي بتاعت سلطه. عامله 75. 75. في اللي جنبيها الصغيره بتاعتها ب 50. ب 50. اللي هي الصغيرة بتاعتي. دي هنا برضه طواجن. ده كده طقم 10. ده طقم 10 برضه. اه 650 24 قطعة. 24 قطعة برضه. اه في هنا السوفيس ده برضه 65. ده كده لوحده 65. 65. دي البولة دي سكرية 15 جنيه. دي ب 15 جنيه. طب والبولات دي الحجم ده؟ 75. ده ب 75 أكبر من أبو 50 ده. اه في بولة برضه أكبر شوية. 75. مدحتيها دي كده. دي كده عامله 75. كل ده حراري برضه مش الفلوس. والمربع ده برضه؟ طب يلا. المربع ده كام؟ 75. 75. عندي هنا ال واللي ده؟ ده؟ ده البهدله ده ب 75. ده 75؟ طب وده طقم كده ولا برضه فرداني؟ ده فرداني. كله اه الحجم الصغير ده 90. ده ب 90. 90. دي زي طواجن برضه تدخل. ايوه كل ده طواجن. ده قلت الحجم اللي فوق ده 70 75 90. 90. الطاجن المغربي برضه. ده الطاجن الصغير. الطاجن المغربي الصغير. طاجن صغير مغربي. ده عامل كام؟ 35. 35. طقم مغربي طاجن مغربي صغير. هنا طقم الشاي ده عامل 150. طقم شاي عامل 150. ده عامل 150 جنيه. 150. انا عندي السرفيس ده عامل 45. بيت. ان شاء الله بس شغل السفره بقى والعرايس بقى. ده عامل كام؟ 45. 45. طب اللي هو الطبق ده؟ السين ده؟ ده هنا ب 35. ده ب 35. اه عندي دي بولوكس سيرا. اه. بولوكس سيرا 35. 35. هنا بومبونيرا ب 50. دي كبيرة؟ اه دي بومبونيرا ازاز. يا احمد 50. يا احمد دي كده دي عامله 175. هي اللي فيها الشمع بس دي من غير استنى. هي اللي فيها الشمع. عامله كام؟ 175. 175. واللي تحتيها اللي هم الكبار دول؟ ده 75. ان شاء الله حاجات جميلة. كده بقى بننهي جولتنا مع الحاجات الجميلة شغل العرايس او ست بيت عايزة تجدد. بصوا يا جماعة جبنا لكم حاجة حاجة وما شاء الله الفرش بصوا زي ما شايفين كده اهو اهو هناك ودي هنا كمان وزي ما اتفقنا ان هو على قمة كواننا وشارع النصر. بصوا حاجات جميلة ازاي. سيبكم في حفظ الله.